ولا يجوز لك أن تزيد على المقدار المحدد شرعا. واجب عليك 2.25 كيلو، خرج 2.25 كيلو، عزلها بوحدها، عاد ديك الساعة الا بغيت تزيد زيد، باش نبقاو محافظين على المقادير الشرعية، لأن الزكاة مقدارها محدد. الظهر فيها 4.25، زكاة المال فيها 2.5، تعطي 2.5. الزكاة ديال الحبوب فيها العشر، عطي العشر. خرج داكشي اللي محدد شرعا هو الأول. بغيتي تزيد ديك الساعة تزيد، لكن ما تخلطش الواجب مع التطوع، باش ما يجيش مع المدة الناس ويوليو تيزيدوا في زكاة الفطر داكشي اللي ما فيهاش. العلة هو سد الذريعة. فقهاء المالكية قالوا لا يجوز في زكاة الفطر الزيادة على المقدار المحدد شرعا. انتم 4 الناس في الدار، خرج 10 كيلو هي اللي واجبة عليك. بغيتي تزيد عزل 10 كيلو بوحدها وزيد داكشي اللي بغيتي تزيد بوحدو، باش تميز الفرض والواجب على السنة والمستحب.